السلام البنات. الطريقة ديال العصير ديال l'avocat باش يبقى عندنا مده طويلة وما يتغيرش اللون ديالو وما يكحلش لينا. عندي حبه ديال l'avocat وعندي جوج حبات ديال الموز، تنحطهم في الخلاط، تنضيف عليهم 4 معالق ديال الحليب powder، اي نوع ديال الحليب powder ممكن ديروه. والسر البنات باش l'avocat ما تكحلش ليكم وما يتغيرش اللون ديالها، هي تنضيفوا واحد ال sachet صغيرة ديال الفانيلا، هي تتحافظ لينا على اللون ديالو، تتعطي نكهة زوينة. تنضيفوا ال sachet ديال ال vanille، تنضيفوا السكر على حسب الذوق، تنضيف واحد الكمية ديال الماء وتنطحن الكل. هاد الطريقة البنات تتبقى مده طويلة وما تتغيرش اللون ديال العصير ديالها. وشكرا البنات، الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ليا like والاشتراك بالقناة.